السلام عليكم. نلتقي اليوم في درس جديد تحت عنوان La concordance des temps، توافق الأزمنة. بطبيعة الحال أزمنة الصرف، les temps de conjugaison. نبدأ بالتعريف. La concordance des temps, c'est une règle d'après laquelle le mode du verbe d'une proposition subordonnée doit s'accorder avec celui de la proposition principale. يعني كتكون عندنا واحد الجملة كيكون عندنا لو طون دو لا بروبوزيسيون برينسيبال، وهاد لو طون كيفرض علينا شنو هو لو طون اللي نستعملو بالنسبة لا بروبوزيسيون سوبوردوني. في الأمثلة غادي يبان مزيان هاد الشي. أول حاجة نشيرو ليها هي أن عندنا دو سيستيم دو طون، كاين لو سيستيم دو بريزون وكاين لو سيستيم دو باسي. يعني إلا كنا كنهضرو كنستعملو لو بريزون مخصناش نقزو لو باسي، وإلا كنا في لو سيستيم دو باسي خاصنا نبقاو فيه، ما نخلطوش بين لي طون، نمشيو من هاد لو طون لهذا ومن هذا لهذا، نو. إذن في الأمثلة غيبان لينا مزيان لو سيستيم دو بريزون منين كيتكون لو طون برينسيبال ديالو، الزمن الأساسي فيه هو لو بريزون. كاين لي طون اللي كيسبقوه اللي بشكل أساسي le passé composé اللي كتسمى طون antérieur، طون antérieur c'est-à-dire سابق، وعنده أزمنة لاحقة اللي هي بالأساس le futur simple، إذن كتسمى طون postérieur. هاد لو طون le futur antérieur هو لو طون antérieur، le temps antérieur ديال le futur simple. antérieur c'est-à-dire السابق ديالو، donc le temps antérieur ديال هذا هو هذا. Le temps antérieur de ça هو هذا. Le temps postérieur ديال le présent هو le futur simple. Le temps postérieur ديال le passé composé هو le présent. إذن إلا مشينا في هذا الاتجاه ديال هذا السهم حنا غاديين في لي طون postérieur. مشينا في الاتجاه ديال هذا السهم كنهضرو كنلقاو لي طون antérieur يعني السابق. Le système du passé. Le système du passé، le temps الأساسي فيه هو l'imparfait. Le temps postérieur، le temps الأساسي هو l'imparfait، وكيجي معاه أزمنة أخرى اللي هي الباسي كومبوزي والباسي سامبل. الباسي سامبل هو كما هو معروف هو سي ان طون اللي كيدوز دغيا، حدث كيدوز بالزربة. والباسي كومبوزي لو طون أونتيريور ديال l'imparfait هو le plus que parfait ou là le passé antérieur، ولكن بشكل أساسي هو le plus que parfait. Le temps postérieur هو le conditionnel présent. Le conditionnel présent، le temps antérieur ديالو هو le conditionnel passé. هنا المهم باش يكون عندنا le passé l'imparfait حنا في le système du passé. إلا كنا في le présent حنا في le système ديال le présent. دونك نشوف باش ما نخلطوش ننتقلوا للأمثلة، نعطيو أمثلة هنا في لو طون لو سيستيم دو باسي. إذن tu disais que tu viendrais. disait هنا هو le verbe dire à l'imparfait. كنت تقول بأنك ستأتي. كنت تقول يعني في الماضي بأنك ستأتي في الماضي. إذن هذا le conditionnel présent. كنت تقول بأنك ستأتي. Il espérait que tu réussirais. كان يتمنى، لأن هنا عندنا l'imparfait، كان يتمنى أن تنجح. كان يتمنى أنك ستنجح في الماضي. المثال الآخر je pensais qu'elle avait participé. penser هو le verbe penser à l'imparfait، هذا le plus que parfait ديال le verbe participer، le plus que parfait. هذا l'imparfait وهذا le participe passé كيعطونا l'imparfait le plus que parfait. إذن هنا المعنى ديالو أنه je pensais، كنت أعتقد بأنك قد شاركت، ماشي كنت ستشارك، لا قد شاركت. يمكن لينا نقولوا أن نستعملوا هذا إلا بغينا نستعملوا هنايا لو كونديسيونيل غادي يصبح عندنا بأنك كنت ستشارك، ولكن يولي عندنا الكونديسيونيل participerait a été، elle participerait.
ولكن المعنى هو اللي كيعطينا لي طون اللي غنستعملو، واش غنستعملو لو طون postérieur ولا لو طون antérieur. لو طون antérieur هنا اللي هو اللي استعملنا. Si tu travaillais bien, tu réussirais. Si tu travaillais l'imparfait, tu réussirais conditionnel. إلا قلنا سي ما يمكنناش نديرو لو طون antérieur. سي كتفرض علينا أن لو طون اللي غادي يجي يكون من بعد، يعني لو طون postérieur اللي هو الكونديسيونيل بريزون. هنا مفروض علينا نديرو هاد لو طون الكونديسيونيل بريزون، اما هنا ما مفروضش علينا حسب السياق. واش حنا كنهضرو على بارتيسيبي فاتلو سبق، فاتلو شارك، ولا عاد غادي يشارك. المعنى ديال الجمله هو اللي غادي يدل ولا غادي يعطينا لو طون اللي نستعملو هنا. نفس لي فراز ولكن غنستعملو فيهم لو سيستيم ديال لو بريزون. tu dis que tu viendras. tu dis le présent viendra ها هو. تقول بأنك ستأتي، تقول الآن بأنك ستأتي في المستقبل، ولكن منقدروش نديرو هنا tu viendrais هادي نو، لأن هنا حنا في لو سيستيم ديال لو بريزون منقدروش نستعملو الكونديسيونيل. هنا ما غنكونو خرجنا من لو طون ديال من لو سيستيم دو بريزون. إذن المثال الآخر لو ميم هو نفس المثال ولكن غنستعملوه في لو بريزون. il espère que tu réussiras. il espère في الحاضر في لو بريزون. il espère que tu réussiras. إنه يتمنى أن تنجح في المستقبل. المثال التالي je pense qu'elle a participé. je pense يعني أنا أظن الآن البريزون qu'elle a participé بأنها شاركت. أظن أنها شاركت. شي واحد جا وسولك واش شاركات، تقول لي أظن بأنها شاركت. je pense qu'elle a participé. ولكن إلا بغيتي تقول لي بأنها غادية تشارك je pense qu'elle participera. je pense qu'elle participera. دونك غادي نستعملو لو فيتور سامبل. إذن على حسب المعنى اللي باغيين نوصلو للمخاطب، الإنسان اللي كنهضرو معاه، كيفرض علينا شنو نديرو هنا. si tu travailles bien tu réussiras. هنا مفروض علينا بيسك عندنا هنا لو بريزون خصنا نديرو هنا لو فيتور سامبل، ما نقدروش نديرو الكونديسيونيل. ما يمكنش نديرو الكونديسيونيل لأن حنا هاد لو بريزون هادي هي لا فراز لا بروبوزيسيون برينسيبال، وهذا هو لو فيرب ديال لا بروبوزيسيون برينسيبال اللي هو في لو بريزون. إذن كيفرض علينا نستعملو لو سيستيم دو بريزون. إذن دائما هاد لي فيرب اللي هما بالزرق هما لي فيرب دو لا برينسيبال، هما اللي كيفرضوا علينا لو سيستيم. كيقولوا لنا لو سيستيم اش من سيستيم فاش حنا، واش في البريزون ولا في لو باسي. باش هاد لي طون اللي هما بالخضر كيعطيونا لو طون دو لا سوبوردوني، هما لي طون ديال لا سوبوردوني اللي كيولي مفروض علينا من خلال هاد لو طون اللي هو بالزرق ديال لا برينسيبال. si tu travailles bien tu réussiras. هنا هاد السي هادي راه فيها درس، راني عملت عليها درس على السي، يعني فيها بزاف د لي ديتاي، بحيث انه الا كان البريزون يمكننا نستعملو هنا على حساب الجمله. كنا شي مره كيكون لو بريزون يعطينا لو بريزون كيبقى هنا si tu travailles tu réussis. في بعض الحالات كيكون لو بريزون كيعطينا لامبيراتيف si tu aimes réussir travaille bien. si tu veux réussir travaille bien. ها هو إذن امبيراتيف. نستمروا لي زيكزامبل. هنا عندنا واحد لو فيرب درتو اونتر بارونتيز اللي هو ديال لا برينسيبال، وهنا لو فيرب ديال لا سوبوردوني. نشوفوا على حسب الحالات حنا شنو المعنى اللي باغي نوصلو. على حسب المعنى اللي غادي نوصلو غادي اون فا كونجوغي هاد لو فيرب اي وغيتفرض علينا هاد لو فيرب هذا. إذن إلا عطينا هذا لو باسي سامبل quand il arriva j'avais fini mon devoir. ملي وصل كنت أنا ساليت mon devoir، كنت أنا انتهيت من لو devoir ديالي. quand il arriva هنا quand il arriva الباسي سامبل j'avais fini يعني الحدث اللي سبق هو أنني ساليت لو devoir عاد جا.
ملي وصلت كنت انا ساليت. كونتيلي نقدو نستعملو هنا او ليو دو الباسي سامبل نقدو نديرو le passé composé. Quand il est arrivé, j'avais fini mon devoir. نقدو نديرو هنا le futur simple. Quand il arrivera, هنا إلا استعملنا le futur simple كيولي حنا هنا futur simple. ملي غادي يوصل غادي يلقاني ساليت. شنو إذن غادي يولي عندي لو طون أونتيريور غادي يلقاني ساليت. إذن اللي غادي يسبق لو طون اللي غادي يسبق هو هذا، غادي يجي ويلقاني ساليت. جوغي فيني مون دوفوار هو غادي يكون وصل هنا، أنا جوغي فيني هنا، جوغي فيني. لو طون كومبوزي هذا سي ان طون كومبوزي، هذا سي ان طون سامبل. لو طون كومبوزي دائما كيسبق يوقع. Donc quand il arrivera, j'aurai fini mon devoir. ملي وصل يلقاني ساليت. Si tu cherches bien, tu trouveras la solution. Tu cherches هذا le présent. إذن حنا في هذا le système du présent. Si tu cherches bien, tu trouveras la solution. Tu trouveras اللي هي le futur simple. le temps ديالو. كما قلت هنا يمكن لينا نستعملو ماشي دائما، ولكن في بحال هذه الحالة يمكن لنا نستعملو حتى لو présent. Si tu cherches bien, tu trouves la solution. Si tu cherchais bien, tu trouverais la solution. هنا tu cherchais c'est le verbe chercher à l'imparfait. إذن حنا هنا دونك حنا في لو سيستيم دو باسي غادي يولي مفروض علينا أن نديرو هنايا لو كونديسيونيل بريزون. Si tu cherchais, tu trouverais la solution. هنا ما عندناش حل آخر من غير لو كونديسيونيل، لأن لو طون بوستيريور ديال لامبارفي هو لو كونديسيونيل بريزون. هنا غادي نعطي واحد القصة صغيرة باش نشوفو كيفاش كتستعمل، بأن ملي يكون في واحد السيستم ما خصناش نبقاو ننتقلو بين لي طون سواء في الكتابي ولا في الشفوي. جي 2 ans اللي قلت جي يعني أنا في السيستم ديال لو بريزون. إذن غادي نشوف كيفاش غادي نحافظ على لو سيستم دو بريزون ديالي هنايا في خلال هاد لا ريداكسيون كلها اللي غادي نكتب في لو تكست. J'ai 12 ans, je suis en première année secondaire, j'ai réussi ma 6e année primaire avec d'excellentes notes. J'ai reçu un grand prix, des cadeaux et j'ai voyagé avec d'autres élèves. Ces derniers ont eu eux aussi de bonnes notes. Si mon frère étudie bien, il obtiendra la même chose. إذن الآن غادي ننتقل للسيستم ديال لو باسي، القصة نفسها ولكن غادي نحكيها دابا في لو سيستم دو باسي. J'avais 12 ans, j'étais en première année secondaire, j'avais réussi ma 6e année primaire avec d'excellentes notes, j'avais reçu un grand prix, des cadeaux et j'avais voyagé avec d'autres élèves. Ces derniers avaient eu eux aussi de bonnes notes. Si mon frère étudiait bien, il obtiendrait la même chose. هكذا إذن في أي حكاية، أي جملة، أي تكست كنكتبو خصنا نحافظو فيه على لو سيستم اللي حنا كنحكيو فيه أو كنرويو فيه القصة ديالنا. هذا الدرس خصنا نعطيوه أهمية كبيرة لأنه كيتستعمل دائما سواء في الشفوي أو في الكتابي، وكيرتكبوا فيه الطلبة والتلاميذ كثير من الأخطاء بحيث أنهم كينتقلوا من سيستم دو طون لسيستم آخر وكيبداو يخلطوا من هنا. يعني كيتبين بأنهم ما ضابطينش هذا الدرس هذا، وخصو بالتطبيق والتمارين ممارسة شفوي وكتابي حتى يولي مضبوط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.